نروحو نوريكم مستلزمات وصوالح الحمام اللي تديهم كل عروسة واللي ديتهم انا، تاوعي وتاع الزوج ولا salle de bain bien sûr. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اذا اليوم جيتكم فيديو خفيف، نوريلكم واش شريت صوالح تاع الحمام كامل كيما كنت وعدتكم. كاين شي صوالح انا درتهم، كاين شي صوالح جاوني cadeau، يعني كل وحده ودير مقدورها والله يهني كل وحده. اذا نبداو على بركة الله، وما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم. اذا اول حاجة شريتها هادو les serviettes deux pièces تاع scratch جايين تاع النمر. هادو شريتهم باه نديرهم في ال salle de bain تاع كل يوم، يعني باه ما نقعدش كل مرة نجبد sortie de bain، وثاني مع الصيف ومع الاخر واحد يبغي حاجة خفيفة. donc شريت هادو زوج deux pièces، جاي في شكيره مع la serviette تاعه من la marque توبا هادي ولا توبي ما باش كيقولولها، marque algérienne très bonne qualité. هادي شريتها 350. دوك نوريلكم البنات نحلها معاكم، سمحوا لي دقيقة. نحلها معاكم. شوفوا الفشكر تاعها كبير، surtout les grandes tailles والناس اللي ما تصيبش قدهم، خاطر راهم يدوروا غير هادوك الصغار تاع petite taille. وشريت معاها هادي la trousse لحسابها تاع النمر، شريتها هادي 150، تجي 3 pièces، فيها الكبيرة وفيها هادي الصغيرة، وفيها هادي الصغيرة يديروا فيها صوالح هكا خفيف، وهادي فيها ال tapis de bain تاعها. voilà هادو ثلاثة يديروا 350. ماريتها معاها، يعني ماشي كيف كيف la même couleur mais يجو معاها. وما صبتلهاش كيما نقولك في رجلي نلبس شانقلا ولا ما بين ال claquettes. donc شوفوا لي البنات هذه اللي تجي معاها، sinon نشري لها وحده noir ولا marron ولا تاع النمر. لصبت قدامي رايو عليا، parce que c'est bon رفدتهم ومازلت تلفت لي فيها ما عرفتش نشري. voilà وبالنسبة للمقامه تاع الحمام كيما قلت لكم البنات انا ما كنتش مقتنعة بها، mais جابوها لي cadeau. كنت باغي ندير غير la sortie de bain ولا trousse، mais جابوها لي cadeau، pourquoi non. donc sortie de bain شريت هذا في البيج ولا الكابوتشينو، ما بينش هادي la couleur كيقولوا لها. شريت هذا الموديل اللي راه tendance، هذا تاع الورده، بالك شفتوه البنات. يجي فيه هذا deux pièces، يجي فيه هذه la serviette هكا ما فيها ال brodé، ما تشوفش هذاك تاع العقاش وكاع، parce que بعد يطيروا ويغبنوكم، ماشي عمليين. شروه هادو تاع ال brodé مليح. Voilà شوفوا la brodé تاع الشابة بالبزاف، و le même motif اللي كاين هنا في la serviette راه كاين في ال sortie de bain. Même la serviette تاعه كبيرة زعما الله يبارك وافيه. وانا toujours شريت في la même marque هذه parce que فيها les grandes tailles، الاخرين هذوك standard اما حتى وحده petite taille، mais هذا grande taille qualité تاعهم شابه ويلبسوا. وبالنسبة هاد المقامة ولا البرية كيما نقولوها هنا بنات الغرب، نحليها لكم تشوفوها تدو نظره شافيها. كاين هذا تاع مين تخرجي تجمعي فيه، ما نعرفش اسماواتهم غادي نقول لكم شي يديروا فيهم صاي. شفت ماما كنت صغيرة كانوا يديروهم، ما باليش دروك est-ce que يديروهم ولا لا. Bon هادي كاينه وحده كبيرة ووحده صغيرة، هادو يديروهم فوق la valise باه ما تتشمخش، ووحده يديروها فوق هذيك الاخر تاع الحمام، زوج تاع les valises. هادي يقولوا لها البنيقه، نقولوها في الناس الغرب، ثاني فيها la brodé. هادو ما غادي نستعملهم ما والو، هادو جابوهم لي cadeau، ما باليش نستعملهم، ان شاء الله نستعملهم لا رحت للحمام عشان انا نبغي الدوش، هادو ما يدوش للدوش. هادي الفوطه اللي تدخلوا بها للحمام، انا هادي عجبتني زعما هادو كامل هادي اللي عجبتني. ودوك نوريكم موراها ثاني المدي. هادي ثاني ال brodé اللي كاين هنا كاين في ال sortie de bain، كاين في الاخر. هادي ثاني هذا يقولوا له المنديل، هذا تستري روحك به من تجي باغي تدخلي، même تروحي زعما هكا الدوش تبغي تخرجي تشري ولا تستري عند مولات الحمام bien sûr تستري روحك به. وكاينه هادي la pointe، وعندي ال pointes الاخرين نسيت ما جبتهمش، بالك شاركتهم معاكم في les vidéos الاخرين مانيش عاقلة. المهم ويجي معها تاني هذا ال bidon، هذا ال bidon تيدوه معاهم العرايس للحمام. الناس الغرب وقاع راكم عارفين دوك الصوالح. Bon نجي معاها هادي شريتها وحدها، هادي ال gant تاع الحمام، تجي فيه هادي ال tasse وتجي معاها هادي porte-savon، كاين اللي يديرو فيها الدونتيل وقاع، انا ما بغيتش، انا بغيت حاجة simple. هادو الكرين تاع ال bidon، دوك نوريه لكم، ماشي ال bidon تاع الطابوري، يجي معاه تاني، يعني تجي قاع بصوالحها. الطابوري تاع تاني شباب، يجي كيف كيف كامل، يجو assortis. زعما الناس اللي تبغي الحمام، وكاين اللي يديروا الحمام العروسة تدي معاك هادو الصوالح. كيما هنا في المنطقة اللي راني ساكنة فيها، كيما نقولك هادو العادات c'est bon كملوا، ما بقاوش كامل. Donc البنات تاني نوري لكم les serviettes اللي راني دايتهم. Bon انا ما كثرتش، ديت مقدوري وكل وحده وتدي لحسابها. Bon les serviettes انا ديت هادو les deux pièces كبار، تجي وحده كبيرة كيما هذه الصغيرة تاعها، و la couleur تاعها vraiment شابه. هنا غير دور تعرف فيها، هي la couleur تاعها روج وفيها هذاك هادي تاع فيرزاتشي، هذاك ال doré تاعها vraiment شابه. هادو ما شريتهمش غاليين، كاين اللي شريتهم 120 وكاين اللي شريتهم 150، voilà. المقامات الحمام ما قلت لكمش كاملة جاتني 2 millions 200 parce que ال grande taille. و deuxième motif شريت هذا البيج، هادي الثاني ال beige ب les cœurs. هادي شريت كي شغل وحده تاع homme وحده femme. هادي زعما تاع ضياف ولا يجو عندك ولا زعما كيما تجي حمايتك ولا ما باليش جوزتك عندك ولا تبغي des serviettes ولا تبغي تدوش ولا تعطي هادو les serviettes، ما تعطيهش تاعك باينة بلي حاجة intime. هذيك اللي وريتها لكم الاولى الصغيرة، وهذا الكبيرة جاية كيما الفشكير. وما من هذيك الروج زعما غادي نولي نديها معايا la plage وكاع، parce que déjà مانيش شاريه السرابي تاع la plage، راني شاريه غير هادو deux pièces يعني في الكبار. وهادو تاع كل يوم، هذا راني شريتها للوجه، يعني باه نديروها في ال salle de bain. تشري زعما وخلي تاني حساب الضيف، toujours كي يجيك ضيف جديد تعطيه serviette جديدة. شريت تاني هادي ال marron، هادوك اللي شريتهم كنت مازال ما نتخطب، و كنت كل خطره زعما نشري ما حسيتش بيهم. كاينه هادي تاني الزوجة، هادي تاع باري، ما شريتهمش غاليين، 70 50، كاين تاع 20 mille، دوك نوريها لكم تاع 20 mille كي داروا. Bon شريت هادو زوج، وحده نديرها وحده ندسها. وهادي جاية طرية، هادي même تقد وحده ديرها serviette intime ولا كيما انا هادي غادي نديرها في salle de bain. وعندي وحده gris، وحده اخرى في فاليز، وحده اخرى مع الاخرين كنت déjà رفدتهم. وهادي اللي شريتها للرجلين، هادي شريتها غير 20 mille، هادي اللي قلت لكم تاع 20 mille، هادي شريتها باه نديرها للرجلين، voilà. Bon انا هادو اللي شريتهم تشوفوا فيهم دروك تاع استعمالات يومية. وثاني للضياف تاني شريت هادي ال paquet، بالك راكم شايفينهم فيها les couleurs dégradées. انا خيرت هذيك توري على لاجال فيها serviette blanc parce que مانيش دايه الابيض. وثاني les couleurs تاعها شابين، فيها ال cassis، فيها هذا ال vert clair، فيها ال rose clair، orange، ولا ما بينش هذه la couleur كي دايرة. Voilà بنكاسيهم مع تاعك شغل. انا هادو تاع حبه شريت foncé باه نديرهم كل يوم، وهادو اللي شريتهم زعما حق الضيف وكاع كيما يقولك، ولا ما بينش تجي عندك كاش وحده تبغي تعطيها cadeau ولا، voilà. هذيك ال paquet شريته 300 mille ولا هكا عفسه كيما هكا، والاخرين كيما قلت لكم 50 et cetera 70. وبالنسبة للزوج شريت له هاد ال sortie-mains، la même marque اللي شريتها انا وتوبه هذيك، parce que فيها les grandes tailles، هذا standard تاعه وافي، و même la couleur تاعها vraiment شابه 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 بالبزاف. راكم تشوفوا فيها la couleur ماشي ظاهره بزاف، la plupart يدو هذيك ال bleu، كاين يدو تاع هادوك تاع les marques نايك الاخر. انا عجبني هادي، هبلتني la couleur في هذا ال bleu، ماشي داير بزاف هذا الموديل. وثاني تبعي la couleur تاع le mari تاعك، لا كان بيض شري له في الغوج، في ال grenat، donc شوفي نتيا. Bon هذا خلصته 550، الناس اللي تبغي دير cadeau le mari تاعها، sinon ديري serviette deux pièces، voilà. انا شريت له هذا معاهم le chouchou de bain في ال bleu، وشريت له porte-serviettes، وشريت هذه الكاسه. خاصه juste خاصه une trousse وخاصه une gamme، بالك نشري له نيفيا ولا عفسه كيما هكا. هادو كيما نقولك الدقيقة التالية كي نشري ال cosmétique تاعي، اللمسات الاخيره. انا هادو لايمتهم وهادو راني دايرتهم في الحساب، زعما راني دايرتهم في la liste. وبالنسبة لل salle de bain تاعي، انا كنت شاريه les tapis في ال rose، donc كملت كامل ال salle de bain تاعي في ال rose. شريت هادي la trousse باه ندير فيها صوالحي، شريت porte-savon، هادي الكيسة هادي تاع كيما يقولك هذيك magique ولا ما باليش كي يقولولها. شريت ثاني هادو الاخرين اللي يديروهم في الدوش تاع السلاكات، باه تمقصي باه الاخرين. هادو مشي غاليين، شريتهم 20 mille، juste 20 mille ولا 25 mille، paquet فيها الرام. Bon، هادو كان كامل شريتهم، هادو قاع اللي تشوفو فيهم دروك شريتهم من ما قبل ما نتخطب، ما كنتش مخطوبه. هادي تاني la brosse، هادو السلاكات تاني، عندي هادي المشطه. هادو كامل غادي نديرهم في trousse ونديرهم في ال douche، même هادي. هادو كامل صبتهم، مكدبش عليك، كنت شاريتهم هكا aléatoire mais ما كنتش مخطوبه، voilà. وكاينه هادي تاني عطاتها لي خالتي، هادو اللي هم يديروهم تاع الاخر. وهادو les crêpes، هادو les trousses de maquillage، هادو كامل كانوا مع صوالحي. هادي تاني une trousse de maquillage، voilà. Bon، انا هادو هما الصوالح تاع الحمام اللي راني شريتهم، ما كترتش، حاجة خفيفه، vraiment خفيفه، juste ديروا la liste تاعكم. وهادو الصوالح بعد ما طبقتهم ودرت لهم الحاشيه، شوفوا كي جاو شابين في la valise هكا، حاجة زعما شي حاجة كيما نقول كبيرة بزاف وشي حاجة قليله بزاف، يعني ديت في المعقول، voilà. درتهم كامل في les valises هكا باه نعرف شا خصني شا ما خصنيش. درتهم هادوك في côté، وال côté الزوجة هادي la trousse نسيت ما وريتها لكمش، هادي مع المقامة مع ال sortie، كيما نبغيش ندي كلش، voilà. من درت هادي المقامة تاع الحمام و les trousses تاوعي كامل درتهم على جهه.